السلام عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ تحياتي للجميع. كي بقيتو بعدا؟ مزيان؟ امور هانيه؟ العائلات كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. شكرا بزاف للناس اللي كيصيفطوا لي في انستغرام وكيصيفطوا لي في الواتساب، اش عندك ما كتنزليش، عندك ما كتحطيش ومالك. قلت لهم راه ما كاين والو، الحمد لله، غير مشاغل ديال الدنيا وصافي. حق واخا هذاك يوميا تقريبا نهاريه ونهار لا كنحط في تيك توك او كنحط في اليوتيوب ستوريات. هنا خوتي لقيتوني خرجت تسخرت وقلت ان شاء الله من هاد النهار غادي نبدا معكم فيديوهات، غادي نبقى يعني ننزل، غادي نجتهد زعما، غادي نعمل شوية د الحماس فيا، راه صافي عيينا بالكلاس والكسل يا سيدي. العكز كيجي الصراحة الله، والله الا كيجي العكز، كتقولي عاد نصوروا عاد هذا دغيا دغيا نخدم داك الشغل ونسال. المهم هادشي اللي كاين. المهم غادي نشارك معكم السخره اللي جبت هاد النهار ان شاء الله. المهم لقيتوني هنايا هاد الصابون هذا واعر، كيخلي الحوايج النسمه في الحوايج كتحمق، يعني هاد النسمه ديال هدايا بالخصوص فيه واحد النسيمه واعر، الحوايج واخا كيتصابنوا كتبقى فيهم ديك الريحة مده ديال 3 ايام او 4 ايام، الحويجات كيبقاو فيهم النسمه. المهم هذا سانيكر وعود هادي والصابون د القشوع، السخره الضرورية ديال الدار كما قلت لكم ضروري حتى دابا العيال في المدرسة ما كيبقاش ليه يتسخر صافي. المهم هنايا لقيتوني جبت البيضات، البيضات حتى حنا عندنا غاليين، راه دايرين 1.5 درهم، والله ما بغاو يطيحوا منا، يعني ما بغاوش ينزلوا من الثمن، بحالهم بحال الدجاج. وهنا لقيتوني جبت مساند الرسمي القهوة ضروري خصني تكون في الدار، وجبت الخمارات الحلوة، جبت واحد القرعة ديال الصرصه وفرماج والخضره كاملة اللي غادي نحتاج في هاد السيمانة ان شاء الله. جبت البرنجل وجبت سميتو الربيع وجبت النعناع وبطاطا، يعني هانتوما تبارك الله على برنجل كنوريكم غزال صلى على النبي. وهاد الفيديو راني كنت طيبت منه، يعني دغيا تبارك الله كيتشوف، ماشي داك البرنجل القاصح كما كنقول لكم. القهوة ضرورية، بخصوص القهوة كتعجبني انايا، فرماج. الله يجعل غير الصحة والسلامة والرزق ان شاء الله، هادشي اللي كاين وكلشي كيجي والله الحمد لله يا ربي. المهم غادي نرقد هاد السخره عاد نبدا نغسل ان شاء الله. كنوريكم الصرصه، هضرت في الفيديو على حساب الطنجره كانت كتصفر، ما انا كنت كنهضر في الفيديو. وهنا كما كنبين لكم العطريه، جبت الكيمون وعطر الحمر هما اللي ما كانوش عندي في العطريه. وخلاص جبت حتى اللوبيه، اللوبيه كتعجب المهم كيبغيوها ولادي، والعدس. وجبت الروز، الروز هذا كيعجبني عاود ديال الشلاضه. وجبت سميتو فلفله، الفلفله حتى حنا عامله 7 دراهم عندنا، هي ما كطيحش الثمن ديالها هو ديالها. وخلاص هنايا كنوريكم دواره يمكن ولا اللحم. المهم جبت كيلو ديال اللحم غادي نقسمو، ما غاديش نديرو كامل. وخلاص جبت الدواره على حسب السيد اللي كنتسخر مع عنده، دائما كيكون عنده داكشي صراحة طري ومزيان، يعني ما تكونش اللحم عنده زعما معلقه مده صافي. مبغيتش تجبد داك الدواره لصقت في الميكه، دابا غادي نحيدها. هانتوما جبت غير نص كيلو، تعجبني هيدي مع الحميص او مع اللوبيا كتعجبني. مرة كنرمي داك شوية صافي، فيها ما كنديرهاش كاملة يعني باش كتطلق داك المذاق. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، كنبغي نشارك معكم كلشي. وشنو اخر ما شنو كنت غادي نقول لكم ونسيت، بداو وليداتكم القراية، مازال هنا الحميص، قلت ان شاء الله غادي ندير الحريره. وخلاص الدجاج حنايا راه 20 درهم ما كيطيحش عليه حتى هو 20 درهم مسكين عامل كيلو. ايوا صافي هنايا بينت لكم القشوع، غادي نحيد داك الروينه د القشوع كما كتعرفوا ملي كيتقاسوا ملي اللحم ولا الدجاج كتبقى داك الزفره، ما خصنيش القشوع يتقاسوا لي. دابا غادي نخوي هاد اللورنيه كاملة، وعاد غادي نرجع نعوض هاد السخره هادي. من بعد نغسل داك الدجاج ونغسل داك الدواره. كما كنقول لكم كوزينه نتوما كتشوفوا مرونة كاملة، كلشي مجبود، الحوايج خصني العيلة طلعت تنشر لي باقا ما جاتشي. هانتوما كما كتشوفوا الطنجره راه بدات كتصفر والكوزينه مقلوبة مع راسها. هادشي اللي كاين. المهم دابا غادي نستعدوا للصح الصحيح. نمسح داك اللورنيات، قال لي غير البوطه حتى يطيب الغدا ونجمع ونسالي، عاد نضرب لها شي مسحه حتى هي. ايوا صافي، كما كنقول لكم شوفوا على روينه في الكوزينة. المهم دابا من بعد ما ساليت داك اللابابو خويتو كامل، ودابا جبت داك الليمون والملاح حتى غسلتو، قربت نسالي عاد جات عندي العائلة قالت لي راه نكمل لك، عاد بدات تصورني. المهم غسلت الدجاج، غسلته مزيان كما كيبان لكم هنايا، وغسلت داك الدواره حتى هي رديتها بيضة كتشعل، وعطاني واحد جوج المسارن تفرزهم كيعجبوني الحولي. المهم دابا غادي نختار غير داك الجناوح وداك الركيبات ديال الدجاج. هنايا داك الدواره شي كرديتها تبارك الله ولات فنه مغسوله كتشعل والله. المهم ملي غسلتها بداك الخماره الحلوة يعني كتردها بيضة، وداك الليمون والملحه حتى هو كيصفيها كما كنبين لكم. هنا تفرد داك المصران حتى هو عطاه لي معاها. هانتوما كيعجبني صراحة الله في الدواره يكون. هما هادشي اللي كاين. هادي غنردو على جنيه حتى توصلت في الشبيكه ديالها، غادي نقسمها حتى هي على جوج وغادي نديرها في الفريغو باش ملي نبغي نطيب كما قلت لكم اللوبيا او الحمص كنرمي داك الشويه فيها. المهم خلاص هنايا الدجاج راه طلق الماء ديالو، مع غنزيد له غير شوية د الليمون وندير له الملحة ونخليه. هنايا راه كنت هنايا غسلته وضربت واحد الغسله فنه، هذاك العظومه الحامض كيطيحوا فيه، وهذاك ملي كيقنني شي سبحان الله الحامض خصني نعمل جوج وثلاثة باش كيفتي الدجاج، كيجيب الدجاج واعر ما كيبقاش فيه ديك الزفره. المهم هذاك الشيء اللي غادي ندير، وليت قطعت ليمونه اخرى وعصرت عاود عليه وضربت له واحد الغسله، اش غادي نقول لكم، واحد الغسله نيت. ايوا صافي عملت السقطر، هانتوما كما كنقول لكم الصفا صافي. ها هانتوما هنا راه عندي جوج ديال الفرارج، المهم غادي نخليه حتى هو يتسقطر مزيان، ومن بعد كل حاجة كنردها لبلاصتها، كل حاجة يعني انا الدجاج كنقسمو، كنعمل الفخده ونعمل الطريف من الصدر، ونعمل واحد المهم هايدي شي كبده اولا شي حاجة كنزيدها معاه، وكنميلهم باش كل مرة كنعمل حاجة، كل مرة كنعملها في الطاجين، مرة كنعمل الحوت، مرة كنعمل العدس، مرة كل السيمانة خصك تنوع فيها، السيمانة خصك ضروري تنوع فيها. المهم دابا غادي نزيد له داك الحامض، كما قلت لكم انا الحامض كيعجبني في الدجاج. حتى صفيته من داك الماء وغسلته مزيان، ودابا عصرت عليه واحد العصره د الحامض نيت، عصرتهم بجوج بيهم، ورشيت واحد شوية د الملحة وخليته، عاد وليت غسلته عملته يتسقطر باش ملي كتاكل الدجاج ما كيجيلكش فيه داك الزفوريه او داك المذاق ديال الدجاج، راكم عارفين بلا ما نقول لكم زعما. ما هادشي اللي كاين اخوتي. المهم شجعوني باش زعما نبقى نحط الفيديوهات وداكشي. ما كرهتكمش تدخلوا عندي انستغرام وتيك توك، صراحة الله يوميا كننزل فيهم. دابا كما كتعرفوا التيك توك سهل المأموريه زعما، الصراحة الله اللي عنده تيك توك راه يدخل الفلوس. اي والله حتى رجعنا معمرين الوقت ديالنا به. المهم شي حاجة ديال هذا، شي حاجة ديال الفائدة، بنادم كيبحث وكيسقسي وكيلقى هادشي اللي كاين. المهم انا العائلة هو شجعني قال لي بقات تعمل في هذا، وبقيت ندخل عند الاصدقاء هدايا وتعرفنا على الناس جداد. ايوا صافي. المهم لقيتني كنقطع داك الجناوح كنعزلهم باش ملي كنبغي نعدل الباهيه او الروز او لا الباهيه او الروز سمعوني، باش ملي كنبغي نعدل داك الروز كنرمي فيه داك جوج طريفات ديال الجناوح او ثلاثة وداك العنوقه، يعني كيعجبوني هدايا في الروز. المهم هادشي اللي كاين. داك الصدره ما كنحملش الجلدة سبحان الله تبقى فيه، كتشوفوني كنقطع ونعاود الجلدة، سوا الا كنت غادي نحمرو كنخلي فيه الجلد، اما الا كنت غنديرو في الطاجين او في الطنجره ما نخليهش، ملي كنسلخو. هادشي اللي كاين. المهم كيما شفنا وليداتكم مع المدرسه، بدات شي الحماق ديال المدرسه، باقيين دابا تقريبا يوميا كنخرج مع اسراء، خصني نديها ونجيبها. العائلة الكبيرة كتجي بوحدها الحمد لله. وهادشي اللي كاين اخوتي. وهنا غادي يكون الفيديو ديالي تسالى، غادي نقول لكم السلام عليكم ونهاركم مبروك، وشجعوا اختكم، هذا يوقف مع هذا والدنيا فايسه. هادشي اللي كاين. المهم كما قلت لكم الفيديو ديالي غادي يكون هنا كيتسالى. غادي نتغداو ان شاء الله، وغادي نجمعوا الروينه كاملة ديال الكوزينة، نضرب واحد التسيقه ديال الدار، باقي بزاف د الحوايج ان شاء الله غادي نشاركهم معاكم.